السلام عليكم. اليوم غتقاسموا معايا غدايا. غندير التريد. غادي نحتاج العجينة 3 زليف ديال الدقيق، غندير 2 زليف force وزلافه فينو. غادي نغربلهم وغادي نكملو. غربلتهم، نزيد الملحة، غنعجنهم بالماء عادي من الروبيني. غادي نعجن العجينة بحال عجينه المسمن، هي كتكون واقفة شوية على عجينه المسمن. كندلكوها مزيان، نبقاو ندلكو حتى تولي رطبه. ما تبقاش تلصق. صافي كندهنها بشوية الزيت وتنغطيها بالميكا وتنخليها حتى نصاوب المرقه. انا غادي نجي ثاني غادي نرد المرقه. غنبدا بالدجاج هو الاول. غندير الدجاج، دايرة الدجاج البلدي، دايرة عيف خياط ديال الدجاج البلدي، ودايره الجنح، دايرة القنصه والكبده، دايرة عي شوية دجاج، راه كلشي غالي، ديروا عي البنه. غنحتاج في العطريه شوية راس الحانوت، سكينجبير، الخرقوم والبزار. غندير الملحة، وغنحك واحد 3 دريسات ديال الثومه، نحكهم، وغادي نزيد زيت الزيتون، واللي بغات تخلط بين زيت الزيتون والزيت العادية. كنقطع دراسي البصله كبيرة، واللي بغات تزيد البصله تزيدها ماشي مشكل. البصله غالية، درت غير هاد الراس بصله وحده وصافي. غنديرو يتشحر. غادي ندير واحد المعلقة ديال السمن الحار، انا ما كنستعمل لا كنور لا والو، منكهات كاملين ما كنستعملهمش. غادي يتشحر مزيان البصله والعطريه والسمن الحار وزيت العود والملحه. غادي نخليه يتشحر. غادي ندير دابا نغلي، نبلل بالماء طايب، الماء مغلي. ندير القياس اللي غيطيب ليا ونخليه يطيب. غادي نرجع للتريد المسمن ديالو. غنديرو كويرات صغيورين، كيما كانوا صغيورين كتحكمي في التقراص باش يجيو رقاق، والماء تيكون رقيق تيجي التريد زين، ما تيشربش البلول، ما تيجيش معجن. انا تنخبز فيه ملي ساليتو غطيته بالسلوفان. دابا رجعت كنخبز فيه، دايرة المرقه، خلي المرقه طيب. كندير وحده فوق وحده، تريده فوق تريده. ها هو تنسالي تقريبا شي 10 وحدات، وحده فوق وحده، وتنرقق كيما ترقق كيما مزيان. انا ملي ساليت تقريبا دوك 10 صافي تنجمعهم. ها هما نتوما غتشوفوا كي غندير ليه. غادي نجمعهم وكندير يطيبوا على دوك الجناو ديالهم، الحاشي ديالتهم. الا كانت بقات شي حاجة ما طابتش تكمل الطياب ديالها. تندير الجهة الاخرى عاوتاني. الوالدة هكا كانت كتصاوب. انا رجعت المرقه ديالي، درت فيها الحلبة ودرت الفول، درت العدس، دايرة تريد بلدي نيت كما كنا كنديروه بكري، كانوا تيديروه الوالدين. درت القزبر والمعدنوس، درت هاد الروس ديال الثومه 2، درت هذا السانوج وحبرشات. حيت دابا البرد وخصنا نستعملوا الاعشاب. هادو غير ضفتهم انا، ما كانوش كيديروهم الوالدة ديالي، ما كانتش كديرهم، ضفتهم انا ما عندي. ودرت هاد الفليفله وصافي نخليه يطيب. هاي المرقه ديالي طابت. التريد ديالي راني كملته، راه مقطع ومصاوب محطوط في القصريه. حيدت الفلفله، حيدت ديك الربيطه ديال القزبر والمعدنوس، زدت معلقه صغيرة ديال السمن الحار باش يجي مجهد في المرقه، ودرت معلقه صغيرة ديال المساخن. اللي ما بغى ما ياكلهاش ما يديرهاش، ولا يديرها قدامه، اللي بغاها يديرها قدامه. انا صافي بديت كنسقي تريد بلدي، كلشي بلدي فيه كما كانوا كيديروه زمان. دابا ما بقاوش كيديروا الفول، كيجي الصراحة زوين تريد بلا فول، تيجي زوين. كاين مع البرد وبينا نديرو هادشي ديال بكري ديال الوالدين، والبرد دابا والاعشاب. انا درت ديك الثومه صاوبتها، وصاوبت الفليفلات اللي درت، واحد جوج بيضات بلديات حتى هما سلقتهم وزوقت بهم القصريه. وبالصحه والراحة استعملوا هاد الوصفة الوليدات الصغار والناس الكبار كاع تتعجبهم، وكنجمعوا على قصريه وحده العائلة كاملة.